الله اخواني، مساكم الله بالخير والصحة والسلامة. احنا قلنا بالشهر الخامس نعزل الطيور، هسه احنا بيا شهر؟ نهاية الخامس، تمام. هسه انا شوفوا اخواني، عازل فقط النتاية، فقط النتاية عازلها، تمام. صلى على محمد وآل محمد. بالبداية اخوان، هسه فقط النتاية عازلها. هذا قفص عندي، قفص صغير عندي، عازل بيه بس النتاية، تمام. بالتاسع اخوان، بالتاسع نرجع نطبق النثاية. نهاية التاسع نرجع نطبق النثاية على الفحلة. خلينا نروح نشوف الفحلة وين، يعني شنو مسوي لها. اخوان رجعنا، شوفوا الشمس وين، هاي الشمس، زين. فحار يعني الجو حار عادي، وهذا الطيور يعني دائما تقولون شنو طيورك وشلون بالحر، تمام. فهذا اللي في حله مساع، راويناكم الطواير، وهذا اللي في حله، اللي في حله عادي تعوف لهن البيوت اخوان، هن في حله يعني راح يبيضن قابل، ما عليهن شيء. عوف لهن البيوت. من تجيب النثاية تطبقهن بالتاسع او نهاية التاسع، تطبقهن ويا اللي في حله، ان شاء الله كل من تروح على بيتها ويحصل عملية تزاوج وخير من الله ان شاء الله، تمام. فاخواني، الشمس موجودة وحارة الدنيا، وهاي وضعيات نشوف اخوان. انا موفرهن بس في الله شاهد، لا اكو مبردة عندي، لا فد شي. شوفوا وضعي، لا مبردة لا فد شي، الله شاهد عليه، تمام. يعني الجو طبيعي. هسه الساعة تقريبا، راح تصير بالثنتين، والله خلينا نشوف الساعة، لا عفوا هسه 1:10، 1:10. شوفوا اخوان، لا لهثة اكو لا فد شي، تمام. فعادي انت خليهن بالحديقة او خليهن برا بالحوش او فد شي، بس وفر لهم ظل، كل شي ما عليهن طيورك اخواني، كل شي ما عليهن، الله يشهد عليه. هلا يشوفون هذا النهاية. يلا اخوان، فوضحت عندنا سالفة بانه النثاية تنعزل والفحلة تبقى بمكانها، وان شاء الله بالتاسع نرجع نطبقهن. مع السلامة.